السلام عليكم الخوت. اليوم ان شاء الله نشوفوا ابليكاسيون ديال الكور ديال السيركوي هيدروليكي بنوماتيك. غادي نتخطاو كلكو زيكزيرسيس اللي تيتحطوا في الوطنيات. دونك نبداو باول ابليكاسيون، الباك اس ام بي نورمال 2019. دونك في لا كيسيون 5 تيطلبوا منا اننا نكملوا لا شين فونكسيونيل ديال واحد لو سيستيم. دونك كما قلت في لو كور تتكون عندنا اليمونتي ديستريبيي كونفيرتير. دونك هاد الثلاثه معروفين شكون اللي كيديروهم. الاليمونطاسيون كتكون سوا بالانرجي بنوماتيك او الانرجي هيدروليك. ديستريبيي كيديرها واحد لو ديستريبيتور، وكونفيرتير كيديرها لو فيغان. لو فيغان هو لاكسيونور، هو اللي كيكونفيرتي لنا الانرجي اللي كتكون بنوماتيك او لا هيدروليك، كيحولها اون انرجي ميكانيك. دونك بحال هاد ليكزامبل هذا تيطلبوا منا اننا نكملوا هاد البلاصه الخاويه اللي بقات لنا هنايا. دونك لو فيران دوبل اف شكون اللي كيديستريبيوه لينيرجي. دونك هيا عندنا هنايا لا سورس دينيرجي، من هنا بدات، وشكون اللي كيوصلها لو فيران دوبل اف. دونك الا مشينا شفنا لو فيران في 1 دوبل اف كيفاش كيخدم هاد لو فيران دوبل اف. دونك عندنا ها هو لو فيران في 1. الا درنا واحد لوردر سور كا 1 فين هي كا 1 هو هذا. دونك بحال كنبدلو البوزيسيون ديال هاد لو ديستريبيتور او في. دونك دابا حاليا لا بريسيون كتجي 6 بار، كتجي كتلقى الديستريبيتور مسدود. ولكن اولا شنو هي السميه ديال الديستريبيتور؟ الا سولونا هاد الديستريبيتور شحال فيه بوزيسيون، فيه جوج ديال لي بوزيسيون، حيت كاين جوج الكاروات، ها هو البوزيسيون الاولى البوزيسيون الثانيه. وشحال فيهم اوريفيس؟ فيه واحد جوج ثلاثه. دونك هاد الديستريبيتور 3 على جوج وكوموندي الكتريكمون. الا لاحظتوا راه كوموندي غير من هنا، والبوزيسيون الاخرى كترجع بالروسور. دونك هذا غادي نقولوا c'est un électrodistributeur 3-2 مونوستابل. مونوستابل حيتاش كيتكوموندا غير من هاد الجهه الاخرى تيرجع اوتوماتيكمون بالروسور. دونك نرجعوا فين كنا كنهضروا. دونك كا 1 الا بركنا على كا 1 عطينا لوردر سور كا 1 شنو غيوقع؟ هاد الديستريبيتور غادي يجي للبوزيسيون الثانيه، غيجي لا دوزيام بوزيسيون. دونك في هاد الحاله ولا عندنا هذا كيدوز. دونك غادي دوز لنا البريسيون هكذا، غادي تلقى الفلتر، موراها لو ريغولاتور واللوبريفيكاتور. دونك غادي يدوز هكا لا بريسيون، غادي يطلع في لوبريفيكاتور ودوز. دابا حنا ماشي شغلنا في في 2، غادي نشوفو في 1. دونك غادي دوز لا بريسيون اترافير لو ديستريبيتور دي 1، وهنايا غادي توزع ديك لا بريسيون، ديك الانرجي اللي جايه بنوماتيك غادي توزع باش توصل لو فيران. دونك وكترجع لنا من الجهه الاخرى وترجع للريزرفوار، ولا كترجع لواحد ليشابمون. دونك وفي حاله واحده اخرى الا عطينا لوردر على كا 3، يعني بغينا نبدلو البوزيسيون. دابا في هذه الحاله غادي يخرج لنا لاتيج. دابا سيبوزون ان لاتيج خرجات وبغينا اننا ندخلوها، كنعطيو واحد لوردر كا 3. فين هو كا 3؟ هو هذا. دونك فاش كنعطيو لوردر هنايا كنقولوا لهاد الديستريبيتور انه يحول البوزيسيون ديالو. دونك كنحيدو داكشي وهاد الديستريبيتور حول البوزيسيون ديالو. دونك في هاد الحال شنو كيولي؟ داك الزيت الريح اللي كان جاي من هنا وغادي لهاد الجهه غادي يولي غادي ديريكتومون. دونك كيمشي وكيخرج لنا لاتيج. ها هو غيخرج ليا لاتيج، وغادي داك الريح اللي كيكون من الجهه الاخرى غادي يهرب بحالاتو من هاد الجهه هادي. دونك فوالا. دونك شنو هو الدور ديال دي 1؟ هو انه يديستريبيي ليا الانرجي، كيفرقها، يا اما غادي تخرج ليا لاتيج ولا كيفرقها انها تدخل ليا لاتيج، يعني كيديستريبييها. دونك باش نجاوبو هنايا شكون هو هاد شكون اللي كيدير ديستريبيي؟ سي لو ديستريبيتور دي 1. وعندنا هنايا كنهضروا على لو ميكانيزم دو مانتيان، لو ديسبوزيتيف دو مانتيان، ولتحت لو ميكانيزم دو سودير اي كوبور. شكون هو اللي كيدير هاد سودير او كوبور اي كوبور؟ هو لو فيغان في 2 هو اللي كيدير سودور اي كوبور. دونك دابا غادي نشوفو شكون هو اللي كيفرق الانرجي من 6 بار حتى للاخر. اللي كيفرق ليا الانرجي في هذه الحاله هو لو ديستريبيتور دي 2. كما شفنا هنايا راه الانرجي بنوماتيك كتوصل حتى لهنا، وديك الساعات على حسب ليطا ديال دي 2 هو اللي كيجعلنا اننا نقولوا واش لو فيران غادي يخرج لاتيج ولا لاتيج ديال الفيران غادي يدخل. دونك حتى هنايا غادي نقولوا بان الديستريبيتور دي 2 كيديستريبي ليا الانرجي ان اكسيونور. شكون هو هذا الاكسيونور؟ سي
le vérin double effet V2 qui convertit l'énergie pneumatique en énergie mécanique. Donc voilà, هكذا غنكونو سالينا لابليكاسيون الاولى. ندوزو لابليكاسيون الثانيه، الباك اس ام بي نورمال 2018. Donc la situation d'évaluation numéro 2, l'unité hydraulique. Donc compléter le tableau par le nom et la fonction des éléments de l'unité hydraulique. كنا كنهضروا على واحد l'unité pneumatique، دابا غادي ندوزو l'unité hydraulique اللي كتخدم بالزيت. Donc à partir ديال الفولي numéro 2 document ressources، دونك عطاونا هكذا نجاوبو. قالك شنو هو 0.5، شنو هو B1، شنو هو 1.5. فين هما هاد لي زيليمون؟ هما هادو هما في الشيما هيدروليك. فين هي 0.5 هي هادي 0.5. دونك الا لاحظتوا راه هي اول حاجه جايه من الريزرفوار. جينيرالمون اول حاجه كتكون جايه من الريزرفوار هي واحد لو فلتر ولا واحد لا بومب. دونك يعني هذا بعدا دابا راه ديال الروتور، يعني انه الزيت كيرجع قبل ما يرجع للريزرفوار كنفلتريوه عاد كيرجع للريزرفوار. دونك هذا سي ان فلتر، غادي نقولوا بان فلتر لو رول ديالو فلتر لويل افون دو لونفويي او ريزرفوار. B1 فين هو؟ فوالا هو هذا B1. هاد B1 كاين B1 و B2 هما اللي كيعطيونا البوزيسيون ديال الفيران فين وصل. دونك هاد B1 سي ان فان دو كورس اللي كيانديكي لنا البوزيسيون. Donc fin de course, détecter la position droite du vérin et émettre un signal électrique vers un D. Donc هذا هو الدور ديال fin de course. une fois كيوصل ليه الفيران كيطلق هو واحد السينيال. بقى لنا 1.5. فين هو 1.5؟ هو هذا اللي الفوق، هذا 1.5 اللي شفناه في الكور. c'est un limiteur de pression. donc باش الا كانت شي بريسيون كبيره ما يطرطقش ليا هاد لي كوندويت، هذا اوتوماتيكمون كيتحل وكي ايفاكوليا داك ليكسي دو بريسيون. دونك هذا سي ان ليميتور دو بريسيون. الدور ديالو ليميتي لا بريسيون دو لو très haute pression dans la canalisation à haute résistance. دونك هكذا غنكون جاوبنا على السؤال الاول. قالك pendant le fonctionnement normal يعني في la question 6 de l'unité hydraulique, la pression indiquée par l'élément 0,4 est-elle une haute pression HP ou une très haute pression. دونك فين هي 0.4 اللي تيهضروا عليها؟ 0.4 هي هذه. دونك 0.4 كاينه في لو سيركوي هذا، سي ان سيركوي اللي خدام بالزيت. دونك من هنايا راه كاين الزيت، كيطلع الزيت بحال هكذا، وفاش تيكون هاد ديستريبيوتور في هاد البوزيسيون تيدوز اترافير هاد الفلاش هذا وكيطلع للفوق وكيدفع ليا الفيران من هاد الجهه بالبريسيون ديال الزيت. من بعد هاد البريسيون ديال الزيت كتابليكي ليا واحد البريسيون كبيره على الماء. دونك هنايا كتكون عندنا البريسيون كبيره في الماء، كتكون لا بريسيون تري غروند. دونك الا كان قال لي هاد 1 V2 غنقول ليه بان تري اوت بريسيون، ولكن هو كيهضر ليا غير على 0.4 هي لا غير لا اوت بريسيون ماشي لا تري اوت بريسيون. دونك في هذا السيركوي هذا la pression indiquée par l'élément 0.4 indique la pression dans le circuit d'huile. Donc il s'agit d'une haute pression، يعني غير HP. الماء هو اللي فيه très haute pression. دونك هذه عندها علاقة بالاكزامان، ما عندهاش علاقة بالكور اللي شفنا، ولكن c'est pas grave. Il complète le schéma de câblage de puissance de l'intensifieur dans les deux positions de travail. هذه اللي مهمة. دابا شنو تيطلبوا منا هو اننا نديروا لو شيما دو كابلاج، يعني في البوزيسيون هذه ولا في البوزيسيون الثانيه. دونك دابا ها هما عطاونا الفلاش بان يعني لا تيج ديال ديك الفيران لي دوبل تيج ديال الفيران غاديين بحال هكذا. دونك باش انهم يمشيو بحال هكا خاصنا الزيت يجي من هنا ويخرج من هنايا. دونك غادي نشوفوا لا سورس دو بريسيون هي اللي نجيبوا منها البريسيون، ونشوفوا فين هي لا بوزيسيون اللي كتطلع لينا. دونك غادي ندوزوها من هاد لا بوزيسيون هادي وتطلع للفوق، غادي تدفع لينا في هاد الحاله البيستون لهاد الجهه، وداك الزيت اللي كيحاول انه يخرج غادي يجي ويرجع في هاد من هاد الجهه هادي هي. فوالا. دونك هكا كيفاش نكملوا ونكونوا جاوبنا على السؤال. ندوزو للسؤال اللي من بعد. قال لك كومبليتي لي شيما dans les deux sens. دونك صيبنا لو سونس الاول، غنصيبو دابا لو سونس الثاني. لو سونس الثاني يعني فير لا غوش، يعني ان هاد لا تيج كيتحرك لهاد الجهه. الا كان كيتحرك لهاد الجهه
ما غاديش نديرو لا بوزيسيون انترميديير حيتاش هذيك غير دو روبو، غادي نديرو هاد لا بوزيسيون هادي هي. دونك الا طلعت لا بريسيون من هنا ودازت لهاد السهم هذا غادي تكمل وتعطيني الويل باش انها تدفع ليا البيستون لهاد الجي، باش اننا نحترمو داك لو سونس اللي قالوا لنا بان لي تيج كيجيو لا غوش، يعني هادو كيتحركوا في هاد لو سونس هكا. وداك الزيت اللي غادي تخرج ليا من هاد الجي غادي تقلب منين تخرج، غادي تخرج ليا من هذيك لو سونس الثاني فوالا وترجع للريزرفوار. دونك هي هادي لا دوزيام بوزيسيون، هذا هو لو كابلاج ديال دوزيام بوزيسيون. دابا شنو من بعد قالك انديكي ليطا بلوكي او باسون دي كلابي دون لا بوزيسيون ترافاي دغوات. دونك الا كانت لا بوزيسيون ترافاي دغوات يعني ان الزيت تيجي بحال هكذا وتيدفع ليا البيستون، و عاوتاني داك الزيت تيرجع بحال هكا، و او ميم طون هاد الماء اللي هنايا راه كيجرو هاد لاتيج، والماء اللي لهاد الجهه كي كومبريسيه. دونك الا كان كي كومبريسي هاد الماء غادي نشوفو دابا ليطا ديال هاد لي كلابي اونتي روتور. الا كان كي كومبريسي هنا الماء غادي يجي يبغي يخرج من هنا، غادي يلقى بان قبالته البيه يدفع عاود يدوز. دونك 1 سي 3 الي باسون، ولكن غادي يجي ويبغي يهبط من هنايا غادي يلقى البيه في بلاصتو غادي يدفعها، غادي يصدق زايد ساده. دونك ال1 سي 4 غيكون بلوكي. عاوتاني نفس الشيء نجيو نريزونيو هنايا. دابا الا كنا كنجرو الماء من هنايا، يعني الماء ملي كنحاولوا اننا نجروه من هنايا غادي بحال كي ابليكي واحد البريسيون على البيه من هنا وكيطلع. دونك ال1 سي 2 الي باسون، ولكن الا جرينا من هنايا الماء راه كنجيدو نسدو هاد ال1 سي 1. دونك في هاد الحاله ال1 سي 1 كيكون بلوكي. هادشي اللي قلنا. دونك 1 سي 2 هذا باسون حيتاش كيجر الماء وكيمشي لهاد الجهه، كيدفع عاوتاني الماء من هاد الجهه كيدفع ليا 1 سي 3. دونك 1 سي 3 باسون والاخرين اي سون بلوكي. Donner l'expression théorique de l'effort FH engendré par la poussée de l'huile sur le piston de l'intensifieur en fonction de la pression de l'huile pH et du diamètre D et petit d. Donc, on a de l'espace fin نحسبوا la pression. هي هذه أول حاجة شفنا في لو كور. Donc, par définition la pression هي l'effort على la surface. Donc, l'effort هو la pression fois surface. دابا خصنا نشوفو فين هي السيرفاس اللي كنهضروا عليها. دابا هو كيقول لك البريسيون ديال البي اش اللي كاينه هنايا، لا بريسيون ديال الويل اللي هنايا اللي كتابليكا على البيستون. دونك هي هذه لا بريسيون اللي كيهضر عليها، هذه اللي بالاسهم بالحمر، وكتحول لينا لواحد ليفور اللي بالزرق. دونك شحال هو هاد لا بريسيون هذه هي البي مضروبه في ديك لا سيرفاس فين كتابليكا بالحراره غتعطينا الاف اللي بالزرق. دونك شحال هي لا سيكسيون؟ هي لا سيكسيون ديال البيستون ناقص لا سيكسيون ديال لا تيج، حيت الا لاحظتوا لا تيج راه كاينه مع برا ما كتابليكاش عليها شي بريسيون. لي بريسيون كاملين اللي كيتابليكاو هنايا كيتابليكاو على لا سيرفاس ديال البيستون ناقص لا تيج. دونك هادشي اللي غادي نقولوا بان لا سيرفاس هي البي فوا ار كاري ديال البيستون موان بتي ار كاري ديال لا تيج، ونحولوها لي ديامتر حيت قال لك هما اون فونكسيون دو ديامتر. دونك الاس غتساوي بي دي كبيره او كاري ناقص دي صغيره او كاري على 4. دونك لا بريسيون ليفور اف اش في هذه الحاله اللي كنجبدوه من لا بريسيون د الويل هو البريسيون د الويل فوا لا سيرفاس اللي هي بي دي كاري موان دي كاري سور 4. دونك هذا هو ليكسبرسيون اللي طالبين منا. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قال لك دوني ليكسبرسيون théorique de l'effort FE appliqué sur l'eau par la tige de l'intensifieur en fonction de la pression de l'eau PO et du diamètre D. دونك شنو طلبوا منا؟ تيقولوا لنا دابا en fonction ديال هاد لا بريسيون ديال الماء حسب ليا ليفور اللي خصو يكون هنايا في هاد لا تيج هادي. غادي نابليكيو نفس الطريقه. دونك قلنا بان بي هي اف على اس، دونك الاف هي بي فوا اس، غير هي لا سيرفاس في هذه الحاله هي لا سيرفاس ديال لا تيج، حيت لا بريسيون اللي كنهضروا عليها راه كتابليكا غير على لا تيج. كنهضروا دابا على لا بريسيون ديال الماء لا شامبر دو، يعني لا بريسيون اللي كاينه هنايا بي او، ولا سيرفاس اللي كتابليكا على هاد لا بريسيون هي لا تيج.
دونك شاش درنا ار صغيره او كاري اللي هي دي سور دو. دونك لا سيكسيون غتكون كتساوي بي دي كاري سور 4. دونك ليفور هنايا الاف او اللي كاين في لاتيج كيساوي لا بريسيون ديال لو في هاد لا زون هادي مضروبه في هاد لا سورفاس ديال لاتيج اللي هي بي دي كاري سور 4. دونك هاهما عندنا ليكسبرسيون ديال لي دو زيفور. شنو دابا غادي يطلبوا منا؟ قالك ساشون كو اف او كيساوي اف اش اللي حسبنا بهم بجوج، يعني ما كاينينش لي بيرت يعني بار فروتمون ولا دي كونتريت اخرين. مونطري كو بي او كيساوي 24 فوا بي اش. دونك باش نديمونطريو هاد العلاقه غادي نبداو من هادي اللي عطاونا. قالوا لنا بان اف او يعني لي فور اللي كيتابليكا يعني بالماء هنايا راه كيساوي داك لي فور اللي كتدفع به بالزيت انت من هنايا. سي نورمال حيتاش يعني راه داكشي اللي كتعطيه هنا كتلقاه في هاد لاتيج. بيان سور الا ما كانوش لي فروتمون و با دو بيرت. دونك الاف او كيساوي اف اش. غادي نعوضو اف او و اف اش بلي زيكسبرسيون اللي حسبنا. دونك اف اش هي هادي و اف او هي هادي. دونك غادي تمشي لنا بي مع بي والكات مع الكات. شنو غادي يبقى لينا؟ يبقى لينا بان بي او كيساوي بي اش فوا دي كبيره و كاري موان دي صغيره و كاري على دي صغيره و كاري. غادي نعوضو دي صغيره و دي كبيره بلا فالور اللي عطاونا. قالك دي كبيره كتساوي 125 و دي صغيره 25. غتعطينا بان بي او كيساوي بي اش 125 au carré moins 25 au carré sur 25 au carré. إلا حسبنا هاد لا فالور هادي غتجينا كتساوي 24. دونك بي او كيساوي 24 فوا بي اش، يعني ان البريسيون اللي كنتحصلوا عليها هنايا كبيره 24 مره من البريسيون اللي كاينه هنايا. مثلا الا كانت عندنا واحد 100 بار هنايا، راه هنايا عندنا 2400 بار. الا كانت عندنا هنا 100 بار، هنا عندنا 2400 بار. دونك يعني غير واحد لابليكاسيون صغيره كتسمح لينا اننا نضربوا لا بريسيون في 100 بار. هذاك الشيء علاش هذا الماء هذا اللي هنايا كتكون البريسيون ديالو كبيره بزاف نقدروا نقطعوا به الميتال ولا نيمبورط كيل ماتيريو. دونك حيتاش البريسيون كبيره بزاف هنايا. ندوزو من بعد قالك ساشون كو لا بريسيون دو لويل بي اش 160 بار. كنا قراب قلنا 100 بار دونك 160 بار. calculer la pression de l'eau PO en bar. Conclure sur la correspondance de cette valeur avec celle annoncée par le constructeur dans le CDCF, donc le cahier de charge. On a PE qui s'est 160 bar, donc ou on a d'après la question précédente PE qui s'est 24 fois pH. Donc PE دونك بي او كيساوي 3840. هنا بي او ماشي بي اش، هذا راه غير ايرور حيتاش بي اش عطينا 160 بار، خصنا نضربوها في 24 باش تعطينا بي او كتساوي 3840. دونك شنو هو تيقول لنا يعني في الكاي تشارج ديالو؟ بان لا بريسيون دو لو دو ديكوب هي 4000 بار، فليكسيبيليتي بلوز او موان 5%. الا حسبنا ديك الفليكسيبيليتي ديال بلوز او موان 5% نلقاو بان دونك لقاو بان هذه مقبوله. دونك لا بريسيون ماكس كو بو سيبورتي لا كانيزاسيون اي 4200 بار. دونك يعني دابخي الكاي تشارج لا بريسيون هذه اللي عطانا هو كيقولنا بان لا كانيزاسيون تقدر تحمل حتى يعني 4000 بلس 5% ديال 4000 هي 4200. alors que حنا دابا لقينا لا بريسيون ديال لو غير 3840. donc la valeur calculée reste inférieure à celle proposée par le constructeur dans le cahier de charge. دونك واخا يوصل لهاد لا بريسيون ما غاديش يطرطق لنا لي كاناليزاسيون، حيت لي كاناليزاسيون يقدروا يتحملوا حتى 4200 بار. يعني البي او هنايا كتساوي 3840 انفيريور ل 4200 بار. دونك ناخدو اون بتيت بوز ونكملو. دونك ندوزو لا troisième application bac SMB normal 2016. donc la situation d'évaluation numéro 3. donc l'étude ديال واحد السيستم فيه لي فيغان. donc la tâche
numéro 1, vérification des performances des vérins V4 et V5. Donc la question 20, quel est le vérin qui doit fournir l'effort nécessaire pour réaliser ce pivotement? Le pivotement le tièdrو عليه هو la rotation du pignon 73 dans le sens 1. Donc تيقولوا لنا في السؤال شكون هو الفيران اللي كيعطي ليفور باش ان هاد البينيون 73 دور ليا في هاد لو سونس 1. دونك الا شفنا واش سي لو فيران V4 كي فورني V4 كي فورني ليفور ولا V5. دونك باش يدور ليا هاد البينيون في هاد لو سونس خاص هاد لو فيران هو اللي يجر V5 هو اللي خاصو يجر. يعني لا بريسيون اللي تكون هنايا غادي تكون مابليكي على يعني تكون مابليكي هنا في البيستون باش ان هاد لو فيران هذا يجر. دونك شكون هو لو فيران اللي ريسبونسابل على هاد لا روتاسيون بينيون في سونس 1 هو لو فيران V5. لو فيران V5 وفي هاد الحاله هاد لو فيران V4 كيكون غير كيتجر وتيرجع يعني الزيت اوتوماتيكمون للريزرفوار. دونك سي لو فيران V5 هو اللي ريسبونسابل هو اللي تيجر يعني هاد لاشين باش انها البينيون 73 كدير لنا روتاسيون في لو سونس 1. Donc, ce vérin utilisé est-il capable de fournir cette force justifiée? Sachant pour une vérification de performance des vérins V4 et V5, une étude préliminaire a montré que la force FV nécessaire pour pivoter de 90 degrés un tube de 5 tonnes doit dépasser le F théorique 54 000 newtons. دونك خاص هذا هو ليفور. دابا هاد ليفور هو اللي خاصنا ندوزوه باش ان نقدر يعني نبيفوتي واحد لو تيوب ديال 5 طون. باش ان ندورو واحد لو تيوب فيه 5 طون خاصنا نديباسيو 45000 نيوتن. دونك حنا عندنا لا بريسيون عندنا لي ديامتر خاصنا نحسبوا شحال ليفور اللي كيدير هاد V5. ها هي البريسيون الديامتر ديال البيستون الديامتر ديال لا تيج. دونك عندنا لا بريسيون في هاد الحاله دايره بحال هكذا و ليفور اللي غنحسبوه هو هاد الاف اللي بالزرق. دونك غادي نابليكيو لا فورمول اللي شفنا. دونك P تيغال اف سور اس لا بريسيون. دونك اف كيساوي بي فوا اس افيك اس هي البي فوا الريون ديال البيستون ناقص الريون ديال لا تيج. دونك هاد لا غولاسيون شفناها بليزيور فوا. دونك لا سيرفاس هي بي دي كبيره او كاري موان دي صغيره او كاري سور 4. ليفور في هاد الحاله هو ليفور ديال الفيران اللي كيعطي V5. لو فيران V5 هو لا بريسيون 160 مضروبه في هاد لا سيرفاس. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. عندنا 160 بار خصنا نحولوها للباسكال باش نكونوا في لي سيستيم انترناسيونال ديال لي زونيتي. وهادو غادي نحولوهم للمتر باش نكونوا توجور في لو سيستيم انترناسيونال ديال لي زونيتي. دونك 63 هي 63 فوا 10 موان 3 اللي هي 0.063. ونفس الشيء بالنسبه ل 36 غتعطينا بان ليفور هو 33589. دونك 33589.90 نيوتن. دونك الا لاحظتوا بان خاصنا حنا 45000 الوغ كو دابا بهاد الكونفيغوراسيون غادي تكون عندنا غير 33000. دونك شنو هو الجواب؟ قال لك واش هاد الفيران كابابل؟ نو لو فيران est incapable de fournir cette force. ما يقدرش يدور لينا لو تيوب حيتاش كيقدر يعطي غير 33000 الوغ كو حنا محتاجين 45000. دونك علاش؟ حيتاش الاف في اللي حسبنا صغر من لي فور تيوريك نيسيسير اللي خاصنا ندوزوه باش اننا نديرو البيفوتمون. Donc, calculer le déplacement Cx de la tige de vérin nécessaire pour pivoter le tube de 90 degrés. Donc, cette question تاهي ما عندهاش علاقة بلو كور. هذا سي جوست يعني ثقافة عامة باش تعرف يعني شحال هو لو ديبلاسمون Cx باش انك تبيفوتي لو تيوب ب 90 درجة. باش انك تبيفوتي لو تيوب ب 90 درجة خاص نورمالمون
هاد البينيون 73 اللي كتكون شاده لا تيوب دور ب90 درجه، دونك دور بحال هكذا، يعني دوز من هنا لهنا. دونك عندنا جوج طرق باش اننا نحسبوا هاد لو سي اكس. غادي نقولوا بان هو البيريمتر ديال هاد البينيون 73 ونقسموه على 4 ياك. دونك في هاد الحاله البيريمتر هو دو بي ار اللي هي بي فوا الديامتر ديال البينيون 73 اللي هي بويسكو عطينا البينيون الديامتر ديال البينيون 73 هو 120. دونك لي بينيون يعني قالك 73 74 75 كاملين عندهم نفس الديامتر 120. دونك يعني هاد لو ديبلاسمون يعني هاد لا كورس يعني هاد المسافه اللي غادي تدور بها البينيون 73 اللي هي لا كورس اللي خاص تجر بها في 5 هي هادي بي في 120 مقسومه على 4، حيتاش المحيط ديال الدائره هو 2 بي ار اللي هو بي فوا لو ديامتر. دونك سي اكس غيساوي 94.25. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه نقدروا نقولوا بان سي اكس هو ار تيتا، ار مضروب في هاد التيتا اللي غادي يدور بها. دونك لو ريون هو دي بي سور 2 والتيتا اللي غادي يدور بها هي 90 درجه هي بي سور 2. دونك غادي نلقاو نفس الفورمول بي مضروبه في 120 مقسومه على 4. دونك سي اكس كيساوي بطبيعه الحال 94.25 ملم. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك déduire la vitesse de déplacement du vérin VD en mètres par seconde sachant que la durée du pivotement هي 3 secondes. دونك الا كانت عندنا لا دوري وعندنا لا كورس نقدروا نجبدوا لا فيتاس tout simplement v كتساوي لا كورس ولا لا ديستانس على لو طون. لا ديستانس في هذه الحاله هي لا كورس سي اكس على لو طون اللي نيسيسير قالك هو 3 سكوند. دونك هي 94.25 ملم. غادي نحولوها للمتر باش نلقاو لا فيتاس بمتر بار سكوند. دونك لا فيتاس في دي هي 0.031 متر بار سكوند. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك parmi les vérins de la liste du document ressource DR5 choisir la référence du vérin capable de pivoter un tube de 5 tonnes. دونك حنا شفنا بان هذاك الفيران الاول اللي كنا خدامين به ما صالحش. دونك دابا غادي نجيو ونشوفوا اللي صالح. الا كنت عقلتو قلنا بان لي فور تيوريك خصنا اللي نيسيسير هو 45000، يعني خصنا ندوزو بعد 45000 عاد نشوفوا عاد باش انه يقدر يبيفوتي. هذاك اللي كنا حسبنا لقينا فيه 33000 قلنا بانه ما يقدرش يدور لنا داك لو تيوب اون بيطون. دونك ها هي اول كريتير. ثاني كريتير هو لا كورس. دونك لا كورس هي 94.25. دونك لا كورس ماكسيمال ديالو نورمالمون خاصها تكون اكثر من 90. دونك عندنا هنايا 90 100. دونك هذا هو اللي فيه هاد المواصفات. هادو ما صالحينش حيتاش الاف ديالهم صغير، هادو صالحين الاف ديالهم مزيان، ولكن عندنا هنايا لا كورس غير 80 وهذه لا كورس غير 90. دونك ما غاديش تعطينا ديك 94. دونك فين هو غادي نختاروا هذا هو 485. وبيان سور نفيريفيو لا فيتاس. الفيتاس 0.031. دونك هادي هو كيعطيك لا فيتاس ماكس. دونك يقدر يوصل ل 0.031 الا كان عنده لا فيتاس ماكسيمال ديالو 0.4. دونك هذا هو لو فيران اللي صالح لينا. هذا هو غادي نكتبوا الريفيرونس ديالو لو فيران 4580110. دونك هذا هو الريفيرونس ديالو. دونك خصنا نفيريفيو كاع لي كونديسيون اللي عطاونا. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك دوني لو نون كومبلي دو ديستريبيوتور 4Y2. فين هو لو ديستريبيوتور 4Y2 هو هذا. دونك لو ديستريبيوتور 4Y2 باش اننا نجاوبوا على هذا السؤال خاصنا نشوفوا شحال فيه من كارو. فيه جوج ديال لي كارو. دونك عنده جوج ديال لي بوزيسيون. شحال فيه من اوريفيس؟ كاين 1 2 3 في هاد البوزيسيون هادي، وفيه 1 2 3 في البوزيسيون الثانيه. دونك غادي نقولوا بان ديستريبيوتور هيدروليك 3 sur 2 يعني 3 زوريفيس على 2 بوزيسيون. وباش نكوموندي عندنا هنايا لا بوبين وعندنا هنايا الروسور.
donc il est commandé électriquement. ونقولوا بأن c'est un distributeur monostable. donc ضروري خصنا نزيدو هنايا monostable. distributeur hydraulique monostable 3/2 commandé électriquement. donc هذا هو le nom complet ديال distributeur. ندوزو من بعد قالك compléter le schéma hydraulique de puissance des vérins V4 et V5 dans la position relative au sens 2. donc إلا كان le sens 2 في هذه الحالة يعني هذا لو فيران هو اللي خاصو يجر، الفي 4 هو اللي خاصو يجر، والفي 5 كيكون كيتجر في هذه الحالة. دونك باش ان في 4 يجر لينا شنو خاص يكون؟ خاص لا بريسيون يعني تجيه من هنايا، يعني لا بريسيون د الويل تجيه من هنا وترجع لا بريسيون للريزرفوار من هاد الجهة. دونك ها هي غتجينا لا بريسيون من هاد الجهة، فوالا غادي تجينا لا بريسيون هكذا غادي دوز لهاد الجهة وتعطينا لا بريسيون هنايا باش اننا لا تيج ديال الفيران في 4 تدخل ليا، يعني لا غونطري ديال لا تيج باش انها تجر ليا هاد لاشين باش تدور ليا البينيون 73 في لو سونس 2. دونك وداكشي اللي غادي داك الزيت اللي غادي يخرج من الجهه الاخرى خاصني نورمالمون نديه ليشابمون. دونك ندوزو دابا للفيران الاخر. داك الزيت اللي كتضغط ليا هنايا غادي تقلب فين تهرب، غادي تهرب ليا في هاد لو سونس هنايا، غتهرب ليا هنايا وغادي تكمل ليا لتحت باش انها تقدر ترجع للريزرفوار. فوالا دونك فوالا هذا هو لو مونتاج هكذا كيفاش خصني ندير باش ان هاد لو فيران في هاد الحاله راه غادي لا تيج غادي تجر بحال هكا وهاد لا تيج غادي تخرج. دونك هكذا غادي نكون وصلنا لافان ديال لي زابليكاسيون. شفنا 3 زابليكاسيون. دونك مازال غادي نديرو كوريكسيون ديال الوطنيات فيهم دوطر زابليكاسيون. اي بون كوراج.